إن الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا۔ سورۃ الفرقان کا آغاز اللہ رب العزت کی بابرکت ذات نے اس انداز سے فرمایا، تبارک الذی، بڑی بابرکت ہے وہ ذات، نزل الفرقان، جس نے قرآن کو اتارا، علی عبدہ، اپنے بندے پر،